السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نعمل رد على الشابة هيك قالت القيس سعيد أعمل formatage لروحك وصلح لغتك. يا مدام ليلى، قيس سعيد لغته خير من لغتك، ومعناته صوته خير من صوتك، معناتها وكاريزما معناتها ال caractère نتاعو خير من ال caractère نتاعك. أنت مرة وقلتي وتهجمي في مهذب برميلي، أنت ما تجرئيش. مهذب برميلي أستاذك، مهذب برميلي عمل في التمثيل، مهذب برميلي إنسان معناته ممثل لا ما تستطيعش مهاجمته. أنت راك معناتها الإنسان قاعد تهاجمي، كان رئيس تهاجمي فيه، كان ممثل تهاجمي فيه، كان ديما تهاجمي في الكل أنت. donc معناتها أعمل قيمة وقدر روحك، ما عادش تهاجم العباد، ما عادش معناتها تاكل على العباد. تركش أنا الله غالب عليك، معناتها ربي يشفيك، معناتها تهجم في العباد الكل تهجم فيها، أنت مريضة في مخك. ربي يشفيك إن شاء الله، وربي إن شاء الله هو إن شاء الله يبعدك عين بخبط اسمع الأرض برا مش يعتذر من العباد لازم تو العباد على الكتاب مش يعتذر منه. لكن مرة مقتدى السيدي، مرة قيس سعيد، مرة هذا برميلي، ديما العباد الكل تهجم فيها، العباد الكل تعرف كيف أنا ربي ما فهمتكش، الله غالب عليك، ربي يشفيك إن شاء الله. مرة حتى من محمد البوزيدي هجمتيه في الشارع، donc تهاجمي طول أنت ديما ديما في المظاهرات وديما في الاحتجاجات، ديما نقوك مادة وجهك. ربي إن شاء الله يبعدك علينا بالباطل، اسمع الأرض برا مش عارف من العباد اللي هاجمتيها، العباد اللي تعاركت معاها خير ليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.